نلتقي من جديد أصدقائي مع درس مميز جدا، وهو إدراج صورة ضمن خلية، وخاصة تعليق الخلية. لنفترض لدينا هذا الجدول. إذا أضفنا له تعليق، هذا التعليق يكتب فيه اسم الموظف وتأخذ صورة الموظف. نحن لدينا 4 موظفين، ولدينا في الجدول 4 أسماء للموظفين. هذه الأسطر البسيطة تقوم بعملية استدراج وبحث عن اسم الموظف A1، وعندما تجد صورة باسم A1 تدرجه في تعليق الخلية. فإذا من الميزة جدا مفيدة التي تفيد جميع المحاسبين وجميع الذين يعملون في الأرشيف. لكي نأخذ تفسير معين لهذه الأسطر، السطر التالي يعطي عدد البيانات الموجودة في جدول A. السطر التالي يأخذ مسار موقع الملف. السطر التالي يقوم بعملية حلقة معينة للبحث في شرط معين. إذا كانت الخلية التي نحن فيها لا تساوي فراغ يقوم بإضافة تعليق في هذه الخلية. وإذا كانت هذه الخلية لا تساوي فراغ نقوم بدمج وربط تعليق الخاص بهذه الخلية مع الصورة على أساس الامتداد الموجود. نحن الآن موجودين في مكان معين عن طريق هذا المتغير موجود هنا، يدلنا في نفس الامتداد ضمن مجلد ج. لدينا صورة معينة سوف ندرجها ضمن التعليق. فإذا عندما يتحقق الشرط نتأكد أنه نضيف له تعليق ونضيف له صورة. لننتقل إلى الملف التجريبي. الآن نحن لدينا التعليقات، لنقوم بحذف هذه التعليقات ونذهب إلى البرمجة. الآن سوف نطلب تفعيل البرمجة. نلاحظ تم التعليقات وتم ربط الصور مع الأسماء. كيف تمت هذه العملية؟ سوف نتابع الموضوع خطوة في خطوة عندما نجمد الأسطر، بذلك نستفيد من هذه المجالات. نلاحظ عندما نأخذ هنا الآن عرفنا الأسطر، إنه لدينا 5 أسطر. وهنا الآن سوف نعرف امتداد معين موجود بالكمبيوتر لدي. هذا السطر لتجاهل الأخطاء. هنا يتحقق الشرط. إذا الخلية التي أنا أقف عليها لا تساوي الفراغ، فإذا تحقق أنها لا تساوي الفراغ نقوم بوضع تعليق في هذه الخلية. نلاحظ أن الخلية A1 هي A2 تم فيها تعليق. الآن سوف نربطها مع الصورة المتوافقة. نلاحظ هذا هو الامتداد، وهذا هو الجدول، وهذه الخلية، ونضيف لها الصورة المعينة. عندما نكرر الموضوع 4 مرات حسب الحلقة الموجودة نحصل على أن كل خلية أخذت الصور التي تابعة للموظف. عندما نقف على هذه الخلية نلاحظ أن السطر الأول يضيف تعليق ويضيف له اسم الخلية مع محتويات الخلية. محتويات الخلية هو A1، فإذا تم إضافة للتعليق هذا النص. أو السطر التالي التعليق نفسه تم إلصاقه في صورة معينة. نلتقي إن شاء الله في درس جديد غدا بأمان.